عم تحاول توصل للعرش بأي طريقة وعم تقنع ألتان إنه لازم يتزوجها. ألتان بقرر إنه يقدمها للحاشية على إنها مرته، بس مخطط دينيس بيخرب بسبب تدخل ماريسا. أنا واسكندر بيجهزوا حالهم للسفر على تركيا. محمد بيقوص اسكندر بالغلط وبيجتمعوا هن الاثنين وبيحكي له قصة أمه. طيب ليش بالليل؟ بدي أتأكد من شغلة مهمة. بتعرف صاحبة المطحنة؟ ايه اكيد. أنا شاكك إنه في لها علاقة بالعصابة اللي كانت عم تشلح على الطرقات. ايه معك حق. الاستجواب لحاله شيء وزيارتها محل مساكنة شيء تاني. رح تفهم كتير شغلات بدون ما تسألها شيء. وين بدك تروح مني فكر بالموضوع. تقدر مرة لحالها إنه تشتغل بالمطحنة وتحمل أكياس القمح كمان؟ معك حق. لهيك لازم هلا نتأكد. خدنا لهنيك بسرعة بسرعة. تحرك. واقف. واقف عندك. انت قوصته؟ لا. عفوا سيدي، هاد بيكون الزعيم سوتنيك، هو اللي قتل صاحبة الاستراحة كوفشينكن. أنا ما قتلته. عرفته. وهلا خده لهذا على العرباية، بدنا ناخده على المطحنة. وانت بدك تجي معنا بالمركز منشوف شو وضعك. تحرك. خير شو صاير؟ شو في؟ معي. يا ربي ليش هيك عم بصير معنا؟ على البيت يلا فوتوه بسرعة. هاد انت عملت اللي براسك؟ يا مجرم. فوتوه حطوه جوا. يلا. شو هالمصيبة هاي؟ من وين اجتنا؟ على مهلكن. حطوه على التخت. آخ يا حرام. شو بيقربك؟ هو ما بيقربني. في أوقات كان يجي ينام بالمستودع. كنت بتعرفي إنه مجرم؟ ما بيهمني أعرف لأنه ما عمل معي شي مو منيح. تتوقع يعيش؟ الجرح اللي برقبته كتير خطير. وضعه مو منيح. رح حاول إني ساعده بس رح يموت المسكين. ثيودور ما له علاقة. مو هو اللي قتل داريا. مين قتلها أنت؟ الشغلة كلها صارت بالصدفة. هو كان عم يلاحقني وأنا عم أهرب. هي مرقت بالصدفة وصبتها بالغلط، والمصاري اللي كانوا بالفندق أنا اللي سرقتهم. اتهمت البنت اللي كانت عايشة هنيك بسرقتهم. أما موضوع التشليح والبنات اللي خطفتهم وبعتهم على تركيا انتو بتعرفوا قصتهم. اسكت هلأ، خلص ارتاح، مو وقته هالحكي. حكيت اللي بتقدر عليه. ليش واقف هون؟ هاد عم يموت، اتركوه بحاله هلأ. روحوا لبرا عم بقلكن. اهدى شوي يا حبيبي، خلص لا تحكي. صدقوني أنا ما قتلته، كنت عم لاحقه بس ما قوصت عليه. وإذا بدكن مني شي بتعرفوا بيتي بالضيعة.
بدنا نحقق معك. امشي على المركز. يلا. تمام. الجرح هذا من زمان؟ من صغري حرقت حالي، بس ما بتذكر كيف صارت القصة. اسمعني، أنا ما سألتك أنت من وين أصلك. تتذكر مين أبوك؟ أمك شو بتعرف عنها؟ بعرف إنهم جابوني وقت كنت كتير صغير، يا من روسيا يا أما من بلغاريا، وكان في معي أخي صغير كمان. ديمتري، ديمتري، ديمتري ابني، أنا المجنونة كيف ما عرفتك؟ كيف قلبي ما خبرني إنك ابني؟ كيف هيك ما عرفتك يا ديمتري؟ شايفة كيف هيك صار فينا؟ بس قبل ما أموت شفتك يا أمي، بس ما تبكي. أنا ما عم ببكي، ما عم ببكي يا ابني. أنتي لازم تصلحي السقف، رح صلحه، المصاري بدهم يكفوكي. رح يكفوني يا ابني. قربي مني، بدي أحكي لك شغلة. يا شباب، بدي أسألكن، امبارح شفتوا فيودور شي؟ لا نحن ما شفنا. لا. ليبوشا، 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 أنا. أهلين أكسانا. مرحبا. شو صاير معي؟ فيودور ما رجع امبارح على البيت، بتوقع انه راح ورا محمد من امبارح. تعالي أدي، جيبي لي كاسة مي. تكرم عينك. حكيتي له كل شيء؟ ايه اكيد بدي احكي له، على اساس ما بتعرفي لزوجي بسترجي خبي عليه شيء. خبرته كل شيء صار معنا. لأنه امبارح محمد هو اللي جاب اسكندر على الضيعة وقت تصاوب، وفيودور كان معي وشافه وقت اجا. فيودور وقت اجى على البيت قال لي انه رجع اسكندر، وبعدين طلع مستعجل. اكيد بيكون راح ورا محمد. هيك بتوقع. بتعرفي اسكندر ما عنده خبر بشي، وبده ياخد محمد معنا على تركيا. بصراحة أنا مو طايقة أشوف وشه. لهلأ ما نسيت شلون خطفنا وباعنا. ولا أنا نسيانة، بس هلأ لازم روح على المطحنة. بدي أعرف وينه فيودور، لهيك حكيت مع جارتي تدير بال على الأولاد. لكن خليني روح معك لهنيك، ما رح تروحي لحالك. يلا امشي. هي كلاديفيا. كلاديفيا وقفي لو سمحتي. وقف. كلاديفيا، انت امبارح ما شفتي فيودور؟ أنا شفته، ويا ريتني ما شفته. اجوا أخذوه على السجن. زوجك مجرم، قتل لي ابني. أنا مو مصدقة. رومان؟ لا، ابني الكبير ديمتري. ليكو رايحة بدي أدفنه. اتركوني بحالي. تحرك. استني، ليش هيك عم تتعامل معنا؟ شو عم تحكي؟ وقف. شكلها جنت على الآخر. بالأول فكرت ألتان ابنها وبعدين أصيب. لكن مين رايحة تدفن؟ ما بعرف مين بيكون. طيب أنا هلأ لازم روح على المدينة، يمكن يكون فيودور بالسجن. أكسانا كنت رحت معك، بس بدي دير بالي على اسكندر. بيكون قلقان لأني طلعت بدون ما أخبر. ايه ولا يهمك، أنا هلأ رح وصلك على الضيعة وبعدين بكمل طريقي على المدينة. ماشي. يلا روح روح.
مرحبا أوسيب. مو متقل الحمل على هالحصان؟ ليش كل هالقد محمل أغراض بالعرباية؟ ايه هدول شوية أغراض جايبهم لأمي من المدينة. شوية أكل مع كم غرض بيلزمونا بالبيت. برافو عليك. ليك أوسيب، هلأ شو رأيك توصلني معك على الضيعة؟ أكسانة مستعجلة وبدها تروح على المدينة. ايه وليش ما وصلك؟ عن جد؟ أكيد أنا بوصلك. طيب يسلموا. ديري بالك حبيبتي، موفقة. قعدي هون. شوفك. مع السلامة. تحرك. يعني أخبارك منيحة أوسيب؟ تصالحت أنت وأمك؟ شو بدي أحسن من هيك يا أنا؟ كل هالسنين عايش ببلد غريب وعم اتعامل مع ناس غربة. على القليلة هلأ عايش ببيتي. هو البيت قديم وبده شوية شغل وتصليح بيرجع جديد، ولا شو رأيك أنت؟ إيه معك حق. لهيك أنا عم حاول ظبط فيه كم شغلة واشتري فرش جديد. عم تضحكي؟ لا تكوني مفكرتيني عم امزح معك. لا بس مبسوطة مشانك. وأنا كمان مبسوط إني شفتك اليوم. كان لازم أتشكرك على كل شيء. على شو؟ لولاكي ما كنت رح أفكر إني أرجع لحياتي القديمة. شو هالحكي؟ قصدي أرجع لعند أمي. هي أخباري يا أنا. هلأ صار عندي كل شيء وضل أتزوج. شو رأيك؟ ما بتمل من هالموضوع أوسيب؟ عن جد شو رأيك تتزوجيني هلأ؟ هلأ أنا صار في معي مصاري. أنا ما رح أخليكي بحاجة لشيء وبدي خليكي على طول مرتاحة، وأمي كمان رح تحبك. أنا متأكد من هذا الشيء. أنت شو بدك بهذا اسكندر؟ لساته ولد صغير. أوه أوسيب، بس أنا بحبه. هلأ هيك عم تقولي يا أنا؟ بس ياخدك ويروح على تركيا. بتشوفي كيف رح تندمي أول ما يسكر الباب عليكي ويحرمك إنك تطلعي لمكان. اسأليني أنا كنت عايش هونيك. أوسيب، شو فيا إذا سكر علي؟ ساعة بيكون هاد قدري. ما في مجال تغيري رأيك؟ أكيد ما بغيره أوسيب. وهلأ أنا لازم أمشي. أنا استني شوي. شوفي، بدي على القليلة تقبلي مني هالهدية. بس لشو الهدايا؟ أنا ما بدي منك شي أوسيب. طيب مشان شو؟ شو ما عجبك؟ بلا بس أنت اشتريته لأمك. وين المشكلة؟ بشتري له واحد غيره. أنا قلت لك إنه في معي مصاري كتير. ومن وين جبت كل هالمصاري؟ أنا لقيت كنز. أنا خدي لا تخجليني. بدك تزعليني منك؟ يسلموا. هلأ بدك تروحي وما بعرف إذا رح أرجع شوفك. يسلم إيديك أوسيب، هالشال كتير حلو. هلأ صار فيك تروح، ما بدي أخرك. إيه رح أروح. يلا على السريع، سلم على أمك. يلا بسرعة. فيني أعرف وين كنتي؟ قلبي كان رح يوقف من الخوف عليكي. انشغل بالك علي؟ إيه طبعاً. مو قصدي، بس ما لحقت خبرك لأنه إجت أكسانا لعندي. فيودور امبارح طلع بالليل ويمكن أخدوه على السجن. رحنا أنا وياها على المطحنة لنفهم شو القصة. شو صار بعدين؟ هاد كل شي. انشغل بالي لما ما لقيتك بالبيت وصرت دور. شو بدك؟ لقيت الشال تبعك كان واقع على الأرض. أنت شو عم تحكي؟ هذا الشال مو إلي. كيف يعني مو إلك؟ أنا شفت الرجال وقت كان عم يعطيك إياه. بعد ما وصلك على الضاعة بالعرباية ما لحقتي تنسي. يمكن أنت مخربط فيني. هذا مو شالي، بس شكراً لك على كل حبيبي، حال. سلم إيديك. أنت ضيعتيه أصلاً وما بدك تعترفي.
شو إله معنى هذا الحكي؟ مين اللي وصلك أنا؟ ما كان بدي أحكي مشان ما تزعل عم مني. أسألك مع مين كنتي؟ بصراحة أنا بالصدفة التقيت بأوسيب. أوسيب ما؟ يعني أنت كنتي مع أوسيب صح؟ شو عم تحكي؟ أنا ما كنت مع أوسيب، التقيت أنا وياه على الطريق بالصدفة، لا تعصب. أنا ما بقى بدي أسمع تبريرات. أنا خلص روحي لعنده. أنت شو عم تقول؟ شو صار لك؟ اسمعني قلت شوي. لك روحي لعنده. روحي أحسن ما أغلط بحقك. يلا روحي. إيه لا تسمعني. شوفي ليش عم تبكي؟ لوين رايحة؟ شو اللي صاير بيناتهم؟ شوفي اسكندر، شو قصتكن؟ أنا ليش طلعت عم تركض؟ ناديت لها لأفهم شبه بس ما ردت علي. شبك أنت كمان ما عم ترد؟ خلصني يلا جاوبني، فيك تفهمني شو اللي صار بيناتكن حتى طلعت عم تبكي؟ ما في داعي تخافي علينا، نحن مو ولاد صغار وبنعرف ندير بالنا على حالنا منيح. ليكي أنا سمعت كل اللي صار يا ابني، وبصراحة أنت ما كان معك حق. وأنا عم قلكن اتركونا بقى. شبك؟ لك شو ساويت بحالك أنت؟ عجبك هيك رجع ينزف جرحك وصار لازم نلفه من جديد. بسرعة جيبي لي مي. يلا. عجبك هيك؟ عنا؟ ما بتعرفي أكسانا وينها؟ يمكن راحت على المدينة. بدك مساعدة مشان الأولاد؟ لا ولا يهمك، أنا أموري منيحة، بس قولي لي شو صاير معك لحتى هيك عم تبكي؟ لا تكوني متزعلة أنت وهداك التركي تبعك. لا عادي، أمورنا كتير منيحة. شكراً لك. أيوة. وصل السيد باغدان. فوتي. تفضل. يسلموا ايديكي. ماري اعملي لنا شاي. ما في داعي، أنا ما رح طول كتير أولغا. فيكي تروحي. أولغا أنا كتير مستعجل، بس اجيت خبرك إنه فيودور سوتنيك صار عنا. ليش مسكتوه؟ أنا بعرف إنه إلك مكانة كبيرة بقلبه وبحياته، لهيك كان لازم اجي لعندك وخبرك، مشان إذا حابة تعملي له زيارة فيكي تجي إمتى ما بدك. بس كيف؟ هلا قلي، أنا كيف بقدر ساعدك؟ بشو بدك تساعديني؟ شاكين إني أنا اللي قتلته لمحمد. هلأ في بيناتنا مشاكل وإنتي بتعرفي ليش. هذا الشيطان باعني أنا وأكسانا عبيد لتركيا، بس أنا ما قتلته، كنت عم ألحقه. لو قدرت أوصل له كنت رح أقتله وما رح أنكر هذا الشيء، بس في حدا وصل لعنده قبلي. ولا يهمك، أنا رح أحكي مع الضابط باغدان وهو رح يشوف شو الوضع. يشوف الوضع؟ لك شو بده يشوف لسه؟ أنا امبارح كنت بمكان الجريمة وفي معي سلاح بإيدي. في ده؟
متأكد إنك ما قوصت؟ أنا ما قوصته، صدقيني ما قوصته. طيب ماشي، مصدقتك. رح حاول إني ساعدك بوعدك. واقف واقف. يعطيك العافية. عفواً حضرة الشرطي، أنا كون مرته لفيودور سوتنيك. بقدر شوفه لو سمحت؟ أكيد فيك تشوفيه، بس هو هلأ عنده زيارة. استني شوي. إيه أكيد. هلأ صار فيك تشوفيه لزوجك. مرحبا. أكسانا، فهمني ليش هيك عملت؟ ما فكرت فيني؟ حتى بأولادك ما فكرت؟ مو أنا اللي قتلته يا أكسانا. أنا شفتك بعيوني كيف كنت طالع وراه بسرعة. طيب اسمعيني شوي. أنا طلبت منك ما تعمل هالشي، طلبت ولا لا؟ ولك شبك عم قلك أنا ما قتلته. بعدين أنتي مرتي، كيف ما عم بتصدقيني؟ يمكن لأنه أنا مرتك ما صدقتك. بس هديك صدقتك. أكسانا، أكسانا، باغدان كوزميتش، اسمع شو بدي أقول لك. عم بسمعك، تفضلي احكي. فيودور عم يقول الحقيقة، مو هو يلي قتله لمحمد. ايه هو كان ناوي يقتله، بس في حدا سبقه. ولو كان هو اللي قتله كان رح يجي ويسلم حاله، كان رح يعترف لأنه الحق معه. باغدان كوزميتش، اسمع مني، أنا بعرفه منيح لفيودور، وهو ما رح ينكر لو قتله. يا أولغا، أنا فهمان اللي أنت عم تعمليه. الزعيم سوتنيك شخص مقرب منك، بس بالنسبة لي هو عبارة عن متهم. أنا عم بعتمد على الوقائع، وأنت على مشاعرك ومعرفتك فيه. شو دخل المشاعر؟ خبرتك إنه كل شي بيني وبينه انتهى من زمان. باغدان كوزميتش، أنا قلت لك إني رحت على الضيعة لخبره هالحكي. يعني أنت كنت حابة تكوني معه واضحة وصريحة، ومعي باغدان قررتي تكذبي علي. أنا ما كان بدي إياك تفهمني بطريقة غلط بصراحة. أولغا، صدقيني أنا فهمان عليكي صح، بس سامحيني ما فيني. عن إذنك. أكسانا، لحظة استني، نحن لازم نحكي شوي. احكي شو بدك؟ ما بدي إياكي تفهمي علاقتي بفيودور غلط. وكيف بدي أفهم هالعلاقة بطريقة صح؟ صدقيني كل شي كان بيني وبينه انتهى. أنا بس إجيت مشان حاول طلعه من السجن. لازم نحكي مع بعض لنلاقي طريقة. إيه أنا ما بدي. أكسانا، طيب اسمعيني على القليلة. ما عندي وقت آخذ وأعطي مع وحدة مثلك. روح روح.
لك، يلا اطلعي خلصيني. تأخرت عليكي؟ أهلين أكسانا. من شوي ناموا. ليكي أكسانا، أنا فيني أتأخر كمان شوي إذا كان في عندك شيء. إيه؟ إذا فيني ساعدك بشيء قوليلي. لا يسلموا إيديكي، أنا عذبتك معي كتير طول اليوم، بكفي. عذبوكي الولاد؟ يسلموا كتير على وقفتك معي عن جد. أنا بعرف إنه أنتِ ولا مرة قصرتي معي، بس روحي هلأ على البيت. هلأ أنا بصراحة تعبانة كتير من الطريق، خليني نام قبل ما يرجعوا ويفيقوا. بعرف إنه عندك شغل لفوق راسك، مو هيك؟ إذا بتريدي يسلموا على كل شيء. مبسوط بحالك يا أمير؟ تصرفك معها ما كان له لزوم. لازم تروح تدور عليها وتراضيها وترجعها على البيت. لبوشا معها حق، شو إلى طعم هالخناقة؟ هلأ اتنيناتكن زعلانين، لازم تروح لعندها وتراضيها. بدكن ياني راضية؟ أنا اللي راضية؟ وشو مشان هاد؟ احكوا، انتو ما شفتوا لهاد؟ عطاها يا أوسيب وقت هي كانت معه، وهي خبرتك باللي صار بالتفصيل. ما تقعد معها مثل العالم وتتفاهموا على كل شيء، ولا أنت أكبر من هالحكي هاد؟ مزبوط يا اسكندر، انتو لازم تتفاهموا. أنا كانت عم تحاول تشرح لك بس أنت ما خليتها تحكي. إيه؟ والشي اللي عملته كمان ما بيصير. إيه معكن حق. مزبوط، أنا تسرعت بردة فعلي. أنت هيك تتسرع وما عاد بتعرف شو عم تقول، بس إذا ما رح تغير طبعك هاد رح تضل لحالك وتموت من الندم. مو مشكلة، أنا رايحة أدور عليها ورح أجيبها لهون. عادي أنت ولا تعذبي حالك، أنا الغلطان وأنا اللي لازم روح. لوين بدك تروح وإيدك مجروحة هيك؟ بسيطة، الجرح معامي يوجعني كتير. آخ على هالحالة. أنا يا ترى هي وين بدها تكون راحت؟ مساء الخير، أنا عم دور على أنت شفتيها شي؟ عن جد؟ ولوين بدها تكون راحت؟ أنت بتعرفي وين هالبيت؟ ايه ليش لا يسلموا ايديكي؟ من وين؟ من هون؟ مساء الخير يا حلوة، ساعدك؟ أهلين. إيه يا ريت إذا ما رح أعطلك عن شغلك. لا ما رح تعطليني. إيدي صاروا يوجعوني. هاتي هالحبل لشوف. تفضل. تمام، هذا شغلته بسيطة. في عندك مي للشرب؟ إيه تكرم عينك، رايحة أجيب لك. مشي الحال. بتوقع انه هيك صار يتحمل، وليكني رح انشر لك الغسيلات. مو معقول. لك انت شو عم تعمل؟ شو فيها؟
عم ساعدك بالشغل، مو هيك؟ لا خلاص صرت عم تخجلني هيك. هي الشغلة مو للرجال. عن جد؟ اوه كمان مي باردة؟ إيه شو بدي أحسن من هيك؟ عن جد أنت مو طبيعي. يسلموا. هات الكاس. هاتها من إيدك. يلا أنا رح أمشي. من زمان ما ضحكت. شو قصدك باللي عم تقوليه؟ كيف يعني طلعت فجأة وتزوجت؟ كانوا عايشين مع بعضهم؟ لبوشا؟ هي ما جابت لي السيرة عن هذا الموضوع أبداً. أنا ما عاد بدي أرجع لهنيك ولا بدي أشوفهم ولا أسمع سيرتهم لأنه كلهم عم يكذبوا. لوين بدي أروح؟ هذا الشيء عادي؟ يسلموا. قلبي مو مطمن بالمرة، حاسة في شي غلط يا لبوشا. اسكندر صار له زمان رايح، لا هو رجع ولا حتى أنا. شو بده يجيبون لهون؟ بيكونوا تصالحوا وعم بيتمشوا بشي مكان ويتأملوا النجوم. ايه يا ريت يكونوا هيك. ويمكن على الأغلب بيكونوا راحوا على بيت أنا، بيت سيرافيم. أكيد هنن هنيك. مساء الخير. مساء النور. اسكندر نايم مو هيك؟ كان بدي أحكي معه شوي، ممكن تفيقوا لي إياه؟ انتو فكرتوا إنه هو معك من زمان. طلع لعندك. شو؟ تايسيا، هلأ مو وقت المزح تبعك. ليش هيك؟ ليش هيك عم بيصير؟ ليش هيك عم تحكي معه؟ هالحكي مو مزبوط. أنا لا تردي عليها. أنا عادية، خلص كرمالي لا تبكي بنتي. رح نلاقي الاسكندر ونرجعه لهون. رح نرجعه، لا تخافي. مشان شو لبوشا؟ إذا كان هاد قراره أنا شو بدي فيه؟
شو اللي عم بتقولي؟ أنا ما فيني أجبره يضل معي. يا حبيبة قلبي، طولي بالك يا روحي. مين؟ آلتان، هي أنا. ما فيني فوت؟ لا. ما بدك يعني فوت لعندك؟ ليش يعني؟ ما عاد بدك تشوفني هلأ؟ ما عاد بدي أشوف حدا فيكم. إذا غيرت رأيك يا ريت تبعت لي خبر، لأنه أنا وياك لازم نحكي بموضوع كتير ضروري. أنت عم تسمعني؟ أنا بدي فوت أحكي مع ألتان. افتح لي. ممنوع الدخول. بس أنا لازم شوفه. افتح لي الباب، أنا بدي فوت شوف جوزي. زويا، انت؟ هذا أنت؟ شو هالصدفة الحلوة؟ ما توقعت إني شوفك. ممكن ليش جاي على السجن؟ بدي زور زوجي غولي خان. أنا لازم شوفه وأحكي معه. رح فوتك، بس بدي اياك تخبريني وين فيني لاقيها لماريسا. ممكن تكون هون بقلب القصر؟ ما بعرف وين، بس يمكن. وين يعني؟ وين بدي ادور عليها؟ بتوقع تكون بالحرم لك. انت بتعرف وين زنزانة أبلميت؟ بس هذا مو موجود هون. كيف يعني؟ ما بعرف، سمعت انه نقلوه على سجن تاني بغير مكان تماما، لأنه شخص كتير مهم. لوين بيكونوا أخذوه يعني؟ على أي سجن؟ صدقيني ما بعرف، بس انت مو كنتي ناوية تزوري لغولي خان؟ صح. فيني فوت شوفه؟ ايه بس حاولي ما تطولي، لأنه دوامي بيخلص بعد شوي. ما معك وقت كتير ايه؟ ماشي. زليخة؟ متوقع حدا تاني يجي يزورك؟ لا، ما كنت مستني حدا. فكرت اجا الجلاد لأنه هي الزنزانة مخصصة للإعدام. يعني الله بعت لي إياكي لتسمعيني الأخبار الحلوة؟ لا يا غولي خان، أبلميد نقلوه من هون على مكان مو معروف، وهلأ ما حدا بيعرف بنتي وين ممكن تكون. ما عاد رح نعرف وينها. اللي بخوف عن جد هو قعدتي هون. يمكن يقرروا يعدموني بأي لحظة.
زليخة، أنا بعرف إنك بتكرهيني، بس ما عم بقدر صدق إنك مو شفقانة علي، مع إني بعرف قديش قلبك طيب. بس ما خطر على بالك إنه بنتنا رح تكبر بدون ما تعرف شكل أبوها؟ زليخة، أنا بترجاكي ساعديني مشان أطلع من هالمكان، وأنا رح لاقي بنتنا، بوعدك بهالشي. ست زليخة، ست زليخة، هاد أنا رومان. ست زليخة، أنا ما عم صدق، حظي كتير حلو إنه شفتك. كانوا عم يضربوك؟ مو هذا المهم، أنا صرت منيح، بس ست زليخة بترجاكي تساعديني لأطلع من هون. أنا كنت رح أساعدك، بس أنا مغضوبة علي بالقصر هون. طيب على القليلة فيك تخبري أبي إنه أنا موجود هون وإني عايش، لأنه بيكون مشغول باله علي. إيه، بوعدك إني خبره. أنا كتير غلطت بحقك. أنت؟ بشو؟ لأنه أنا يلي خبيت بنت حضرتك.